عز الدين أوناحي بالسيتي. Oui، اي حاجة ممكنة في الحياه، اي حاجة ممكنة في الحياه، تقدر توقع اي حاجة تكون، لكن هاد الفرق الكبار عندهم تتبع دقيق ومسائل وارقام. كيفاش واحد ما لقاش براسو مارسيل يلعب في سيتي؟ مع احترامي وتقديري له، انا تدوي على الخبر اللي انتشر. تيبقى un bon joueur، un bon technicien. نقدر نقول لك على ان غوارديولا بما انه تيبغي الكويريا وتيبغي دوك اللي هذا، ولكن كتبقى كما قلتي امر اللي هو دابا لحد الساعة تكلم معايا انا فيه على حسب الاختيارات اللي كدير السيتي واللي كيدير غوارديولا واللي كيدير شي حاجة اللي هي. وتكلمتي حتى ال passage ديال هذا الوليد كيفاش مشى، حتى الى رجعتي معايا شوية لورا ما كتلقى السيتي غادي يجيب شي واحد اللي هو ما لعبش مارسيل. ماشي ما لعبش، ما كاينش عنده استقرار. هذه بعدا وحده، les blessures هذا. انا كنظن اخويا سي محمد، انا الخبر ما شفتوش وما عرفتوش فين نازل، ما عرفت. انا شنو هو المنطق اللي اسس به الخبر؟ هو انه جيرونا ينتمون الى نفس المؤسسة الراعيه للسيتي. غادي نعطيك انايا، ها جيرونا هي مع سميتو، دازو بزاف ديال اللعابه في جيرونا، ولكن ما عمرك شي واحد توصل من تما سيتي. مشى السيتي. على هما نهار يجيب فودان ودوبران وهالاند ومحرز وزيد ستيرلينغ وانت غادي واحد العدد كبير ديال اللعابه، راه ما كيجيوش هكا كي قلتي، راه خاص يكون اختيارات اللي هي قائمة على بزاف ديال الحوايج. واش السيد غادي يدخل ويت adapta لينا وسط استمراريه، الارقام. بزاف ديال الحوايج، راه خاصك تدخل وتكون عندك واحد les poumons. شتي هما كيفاش كيلعبوا، ال niveau ديال الانجليز راه اصبح niveau اللي خاصك تدخل ليه. واش اوناحي يعني كيف كنقولوا حنا قادر؟ حنا شفنا غير الذهاب ديال زياش لما مشى لتشيلسي. حنا كنا قلنا هنا في هذا الراديو، قلت لهم انتم الاختيار غادي يكون صعيب عليه، لانه المقومات اللي عند زياش ما غاديش يلقاها، لان تشيلسي ما غاديش يطلب منك un 10 ولا شي واحد يتلعب tranquille تبقى تسنى البال، ولا الا مشيتي جبتيها وما ضربتيش وما خديتيهاش، زائد ديك les duels اللي كيكونوا. انا تلقى واحد الرقم اللي ساهل ولا واحد رونالدو فاش بغى مع اليونايتد رجع قال حنا جينا اسمع، قال واخيلا، ولكن الوقيته اللي دخل وال rythme ما بقاش داكشي اللي خصو يكون، المدرب ولا كيجلسوا وغادي يولي شناء ما بينهم. ولا ظهر. اي ظهر شناء. اش درتي؟ صافي حبستي، مشيتي للسعوديه، لقيتي علاش غادي تمشي عاوتاني لواحد ال niveau انت فايتهم، ما غاديش يغلبوك، لان les défenseurs ديال السعودية ولا داكشي الاحتراف ما كاينش 100%، alors كنت من l'âge ديال واقيلا 7 سنين ولا 8 سنين وانت لاعب محترف، غادي تكون la différence راه كانت. اذا حنا انت قلت ماشي ضده، الله يعاونو. اوناحي كيبقى un bon joueur، انا كيعجبني، تبارك الله في كورتو نقيه، كيقدر يدير لك la différence، ولكن عاوتاني نخليو هذا المعطى ولا هذا الخبر كي قلت يا سي محمد. احنا عندنا راي، انت تبارك الله لعبتي لا، لا. لعبتي الكره في دابا أنا تفهم شنو هي وكتبعها. باش نكونوا واضحين، انا نقلبك. أيوه. دابا اللي معاه في مارسيل تيلعب هو ما لعبش، هو اوباميونغ. اوباميونغ تا سال الكره وجا لعب في مارسيل titulaire. وانت في عزك ما لعبتيش في مارسيل، donc كي غنديروا لها؟ كيفاش؟ لا، ما تقدرش، ما تقدرش. هذه واحد. انا ما عرفتش. انا كنظن في هذا خبر فقط ترويجي، لان عز الدين عندهم problème de salaire اللي واقع عليه في جيرونا، لان ال salaire ديالو كبير مقارنة مع الامكانيات ديال الفريق. الفريق. فيمكن تيحاولوا الترويج، وهذا امر هما اللي داروه. كاين في كره القدم هما او غادي يحطوا الناس انا نقول لك باقي يمكن يحطوا هذاك الفريق باش بعدين وحدين اخرين يقولوا ملي كاين هذه حنا غادي. راه حنا ممكن، وخاصة خوتنا القراب هنا، تفهم؟ عرفوا. وصافي. ممكن. هادشي ولا قريب دابا، صافي. لان عز الدين اوناحي غيدير deuxième Coupe du Monde وغيدير كذا، ما يقالوش بزاف. لا، صافي. ديال الافاق. حتى الصحفي اللي نزل الخبر والصحفي نزل الخبر معروفين كيفاش كيروجوا، كيفاش كيديروا الخدمة ديال بعض الوكلاء اللاعبين. في الاسبان. في الاسبان. في الاسبان، ولكن كاين واحد الصحفي شهير جدا كلشي متبعو دابا، معروف هذاك التعبير ديالو الشهير، راه كيخدم في هذا الشيء. بطبيعة الحال. راه هو اللي شد واحد اللاعب مغربي ودار فرقه كبيرة وما لعبش، وعاود دار فرقه اخرى مشى ليها في تركيا وكذا، وعاود دار دابا فرقه اخرى في المسائل، كيقلبوا له دابا على فرقه، لان كيتصاحب مع لاعبين وكيدير علاقات معاها. الاشارة هادشي ما عندهمش عيب هما في اوروبا. لا. دير هذا المسائل وهذا الشيء ما عندهمش عيب. خدمه. هذه خدمه، يعني كيتسمى انك كان هذه اخر الاخبار على عز الدين أوناحي وحول الانتقالات ديالو، وكما سمعتوا معنا التعليق ديال فخر الدين الرجحي وديال المحلل ديال الراديو اللي كيقولوا ربما تكون غير اخبار يعني ترويجيه للاعب. حنا نتمناو له الخير، نتمناو له الخير، ونتمناو يمشي شي فرقه احسن من جيرونا، ولو تا جيرونا راه مزيان، راه فرقه مزيانه كتنافس، هي كتلعب مع الريال ولا البارسا، كتقدم ماتشات في المستوى، ولكن نتمناو ما احسن. غير ان شاء الله الا قدم مونديال مزيان راه كون اكيد راه ماشي غادي تاخذوا، راه السيتي راه يقدر يمشي للباير، يقدر يمشي للريال، يقدر يمشي للبارسا. هو راه كوايري، راه في رجلو، خاصو بعض المرات يطلقها، تبان له الفج، يبان له اللعب، طلق كره راه يمشي بعيد.